كانت مباراة صعيبة، احنا الحمد لله bien جيريناها bien. رحنا les penaltys، كنا bien concentrés في les penaltys اللي ما راطينا حتى وحده، والحمد لله اللي ربي نجحنا. باش نقول لك ما لازمش تخاف les penaltys، لازم تكون concentré bien. احنا نقول لك ما خفناش، ما نكذب عليك، خفنا شوية mais كونسونطرينا اكثر من اللي خفنا. كاين غاشي كبير ويستنى فينا في الاربعة، الحمد لله اللي فرحناهم وما خيبناهمش.